السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة مطبخ مريم. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. هذا النهار جيتكم بواحد الفيديو جديد بغيت نشاركه معكم ان شاء الله. كي ديما ما تنساونيش بالدعم ديالكم و les likes ديالكم اللي كيفرحوني. ولا كنتو اول مرة كتشاهدوا القناة ديالي ضغطوا على زر الاشتراك والجرس باش يوصلكم اي جديد. وبسم الله نبداو على بركة الله بالمقادير. عندنا تقريبا كيلو الا ربع ديال على حسب شحال عندكم ديال افراد العائلة ولا هذا باش تصاوبوا المقارونيه ديالكم الشكل اللي بغيتو. انا اختاريت هاد البيبات ديال المقارونيه تقريبا كيلو الا ربع. عندنا جوج بصلات كبار مشحرين بشوية ديال الملحة وشوية ديال الابزار وشوية ديال الزيت. عندنا تقريبا كيلو الا ربع ديال la dinde مقطع طريفات صغار، ها نتوما كتشوفوا. نديروا له شوية ديال الملحة شوية ديال الابزار، واحد جوج ولا ثلاثة ديال العريشات ديال الرند عرس سيدنا ورقة سيدنا موسى. وعندنا la crème fraîche تقريبا جوج ديال الكيسان ديال الماء عامرين. وعندنا البهارات الخمس واحد نص معلقه صغيرة، وخلاص الزيت باش كنشحروا كلشي، والفرomاج للتزيين. كنشحروا البصله شوية ديال الزيت شوية ديال الملحة وشوية ديال الابزار حتى كتعسل شي شوية تاخذ ديك التحميره ديالها باش كتعطينا البنه في la dinde. كنديروا شوية ديال الملحة وشوية ديال الابزار وشوية ديال الزيت والوريقات ديال الرند وكنشحروهم. الطنجره ديالنا شوية ديال الملحة وشوية ديال الزيت وكنرميو les pâtes ديالنا كيتسلقوا بعدا. كنرميو les pâtes هنا كنشحروا la dinde ديالنا. غنبقاو نشحروا شوية la dinde حتى ما تشحروش بزاف البنات، حيت الا طاب بزاف اكثر من القانون شوية كيقصح. غير تشوفوه تقلبوه تلقاو ان دخلوا الطياب صافي. هو الا ما تشحرش بزاف كيكون طايب، الا تشحر بزاف اكثر من القانون بحال اللي كيدير. من بعد ما تشحر la dinde ديالنا هو كنزيدو شوية ديال ديك les quatre épices واحد شوية يعطيو واحد المذاق. كنديرو la crème fraîche في وسط ديك والبصله ديالنا. وكنبداو نحركو حتى شوية كيشرب ديك la dinde ديك la crème fraîche ديالنا كتشرب مزيان. شربوه مزيان صافي. وكنديروا les pâtes ديالنا وكنبداو نخلطو. كيجيو هائلين في المذاق البنات، زوينين، جربوهم. كنتمنى على الله تجربوهم وترجعوا عليا في les commentaires ديالكم. كيجيو لذاذ غزالين غادي يعجبوكم ولذاذ صافي. فاش كيتشحروا شوية كناخذوا واحد شوية ديال الفرماج وكنديروه عليهم هكذا صافي، وكنسدو عليهم هما هكا صافي. هما les pâtes ديالنا واجدين، يمكن لكم تقدموهم هكا كيجيو هائلين في المذاق المنظر ديالهم. وكنتمنى على الله ينالوا الاعجاب ديالكم، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر.